صباح الخير عليكم، جمعة مباركة. كي راكم شيرات؟ راكم غاية؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قبل ما نبدا معكم الروتين تاع نهار الجمعة، كاع نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كما راكم تشوفوا اليوم، زعما اليوم ما نوضش بكري، زعما راهي 9. المهم طيبت قهوتي، كاع هما راقدين. طيبت قهوتي. اليوم بانت لي على الخبز هكا، حركته ودرت الدهان وال confiture. غادي نتقهوى. المهم نتقهوى ونولي معكم هي من بعد. انا شيرات غير شربت قهوتي. شوفوا الحاجة الاولى اللي غادي نديرها، غادي ندير بسبوسه. بديت بالشربات باش تكون باردة كي طيب البسبوسه هذه، au moins تكون باردة الشربات. غادي نقول لكم هذه déjà انا حطيتها في قناتي اللي قبل الاولى، بصح هذه القناة ما حطيتهاش فيها، نشاركها معكم مع كاين بزاف مشتركات جدد. نقول لكم مرحبا بكم في القناة. البسبوسه انا شادرت نشا ندير فيها هنا، درت كاس سكر مع زوج كيسان ما، ودرت هذاك الليم. كي بدا يغلي نقصت له، نخليه واحد 10 دقائق ونطفي. كي نطفي انا des fois نزيد مغرف تاع مازهر، كما اليوم غادي نزيد مغرف تاع مازهر. ça y est، دروك غادي نبدا معكم البسبوسه. البسبوسه انا نخدمها غير بال fouet الشيرات. هنا شادت درت زوج حبات بيض مع كاس الا ربع تاع سكر، ونخلطهم غاية حتى نحس داك السكر كي داب، وهذا الخليط ما يقعدش هكا صفر، يولي بيض. هنايا نزيد نص كاس تاع زيت، نص كاس زيت. ما ننسوش القرصه تاع الملح، la vanille، ونخلطو. هنايا الشربة غادي نطفي عليها، ندير هكا مازهر كيما هكا، خليها تبرد. نحن هنا كلشي راني شاعله عليها، كي بديت ندير في البسبوسه شعلت عليها. هنايا نجيب هكا لي رابيها، ونخلطو. ها زدت الليم. دروك نزيد كاس الا ربع تاع حليب، كاس الا ربع تاع حليب، ونخلطو تاني. وهنايا نزيد كاس ونص تاع سميد متوسط، كاس وربع، وربع مع وحده فرفاره، وحده la levure. تقدروا ديروا السميد متوسط ولا سميد رطب، فهمتوا؟ انا des fois ندير رطب غير بال fouet هكا. هنا plat دهنته كما راكم تشوفوا، ونفرغ الخليط تاعي. راني شاعله على الكوشة قلت لكم 180 درجه، ندخله يطيب. كي نشوفه حمار في الجناب ودخلت الخدمة يخرج لي ناشف، نطفي عليه من تحت، نشعل عليه من الفوق غير نحمره، ومن بعد نوريه لكم كي يطيب. هذه هي الطريقة تاعي في البسبوسه. هي كي طيب نولي معاكم الشيرات. وهنا كنت غير كي خرجتها من الكوشة كما كنتو تشوفوا، حمرتها غاية من الفوق. غير نخرجها يليق الشربات تكون باردة والبسبوسه حامية، ولا العكس، البسبوسه باردة والشربات حامية، فهمتوا؟ نسقيها هكا كاع بهذاك ال sirop، ومن الفوق التزيين اختياري. انا des fois ندير اكثريا ندير ال noix de coco، اليوم قلت نبدل لهم ندير الكاوكاو. كان عندي هذا الكاوكاو déjà قاليته وطاحناته، درت الكاوكاو وزينتها بهذوك les cerises confites، فهمتوا؟ بصح الاكثرية انا بالكسمو بال noix de coco. وبغيتو تخلوها هكا simple تنجمو تخلوها simple. هنا غادي نقطعها باش نزوق كل حبه بهذيك هذوك les cerises confites. هذوك قسمت حبه على زوج. وزينت بيهم البسبوسه تاعي وخليتها تشرب غاية حتى الحشيه. قطعتها معاكم حتى الحشيه، فهمتوا؟ حتى الحشيه كليناها، خليتها تتشرب غاية ديك الشربات. هاد الوصفة شابه شيرات، تسيوها، وكاين لهم سينها déjà، حطيتها في قناتي اللي قبل، و simple ما فيهاش مقادير بزاف. وها راكي درتي plat، حنا يومين وحنا ناكلو فيها، والله نتقهووا بها صباح وحشية. هذه هي. وهنا كما راكم تشوفوا راني دايرة قران، راني دايرة سورة البقرة، كل خطره وكيش خطره ندير سورة البقرة، خطره سورة الكهف، رقيه الشرعية للبيت. وتاني نبغي نشعل عود قماري، هذا العنبر هذا شباب بزاف، ريحته شابه. هذه التالية خاصني نزيد نشي عود قماري. بعدك هذا كمل لي صاي. المهم نبغي انا كل يوم نشعل عود قماري، ماشي غير الجمعة ولا يوميا. الصباح كي نكمل قدياني نبغي نشعل داك العود قماري وكاع. والفطور شا غادي ندير؟ غادي نقطع البطاطا هادي نقلي لهم البطاطا كما راكم تشوفوا. هنا الفطور قلت لكم راه كي باقي لي الطعام، درته في congélateur خطره اللي فاتت، جبدته الزوج ياكله باللبن، بالرايب ولا اللبن. الفطور لينا غادي ندير حاجة خفيفة ونشعل هنايا قطعت البطاطا غادي نقليها مع قرن حامض كما راكم تشوفوا، يعطي بنه شابه. البطاطا سيوها بهذه الطريقة. هنا درت شوية دهان شوية زيت يذوبوا. هنايا عندي صدر تاع الدجاج مقطع هكا en dés، شادرت فيه les épices اللي دايرة فيه فلفل اسود اللي هو الحرور، سكنجبير، كركب، درت توم بودره، درت معدنوس، تابل تاع الدجاج والملح والموطارد شيرات. نقلوهم هنا، غادي نقليهم. المهم دوك نقليهم ونولي معاكم. هنا كي ينقلى شنديرو؟ نزيد زوج فصوص ثوم نديرهم هنا كيما هكا، خليهم شوية هكا. هنا جبت كاس حليب نديره هنا، نجيب وحده fromage chef هكا ولا 5 حبات portion، فهمتوا؟ يا وحده كيما هكا ولا 5 حبات portion. هذه تاع الاعشاب. ندوبها هنا كيما هكا. قد ما يذوب هذا الفرماج ويتقال ندوقو، الا خص الملح ديري الملح، الا ما خصش الملح ما ديريش. شتو انا ما درتش كاع les épices، خاطش les épices راهم في الصدر تاع الدجاج، قبل ما نقليه درت له les épices تاعو كنت دايرت له. دوك كي تبدا تغلي هذاك الفرماج يذوب معانا وكي نحسها تقالت نطفي عليها. البطاطا تاعي عادة تنقلى كما راكم تشوفوا. انا هذه هي الطريقة تاعي، شوفوا ها يبدا يغلي نقص له حتى نشوفه بلي تقال سينطفي. شوالا انا هي باقيت لي هذه الصلصه سائله وخفتها تضيع لي، باقي غير شوية نديرها. هذه ماشي obligé، هاني ما تكونش باقيت لي ما نديرهاش، فهمتوا؟ خليتها تتقال وحدها. هنا البطاطا مازال كما راكم تشوفوا. هذا صاي غادي نطفي عليه باش كي نبغوا نفطروا au moins نشعل عليه، خاطر هما يبغوا يغمسوا ما يبغوهاش ناشفة. donc نطفي عليه، من بعد كي نبغوا نفطروا نزيد نشعل عليه باش يحمى. نقلي البطاطا ونولي معاكم. انا من اليوم غسلت الماعين هادو غير تاع دروك تاع اللي قليت بيهم البطاطا، تاع البطاطا وكاع، دوك نغسلهم. هيا من بعد. البارح شتوني طبقت القش، هذا تأمين، هذه تأمين، زوج سلل تأمين، وهذاك صهيب ومريم صيد تاوعي تاع الزوج البارح دخلتهم، بصح هادو ما دخلتهمش، دوك غادي ندخلهم بلايصهم. وهنا كما راكم تشوفوا مريم راهي تمسح الغبرة، راهي تقلع كاع الصوالح هادو اللي راهم في كل باي، كانت مسحت من ليها هنايا كاع، مسحت الغبرة كان باقي لها في كل باي، وقاست الماء هنايا راهي تقيس. هذه انا راني نقيس في chambre تهم، هي في الصاله كانت قاست الماء. هنا تاني انا رحت للطاقة تاع chambre تهم قست الماء، وقلت نخمل chambre تهم. هنايا راني نعطر في les fauteuils وكاع محلى النقا لو كان يبقى. وهنايا غادي نشعل شوية البخور. شوفوا هذه اللقطة اللي تعجبني كي نكمل كاع القضيان ونشعل البخور هكا. شوفوا ال charme تاعي في هاد الصوالح. وهاد البخور شريتهم تعرفوا من وين يشدوا، خطره نشعل عود قماري، خطره هادو، كل خطره وشاه. ايوا راني هكا نبخر وطالقه القران، الحمد لله يا ربي. شوفوا نتوما اللي قلكم في دياركم تخلقوا هاد الاجواء. هذه هي. ولا فطورنا غادي نفطروا. المهم كل واحد حطيت له وحده، حطيت شوية ليا، مريم ما تبغيش بزاف la sauce، درت لهم السلطة والحمد لله يا ربي. الزوج قلت لكم بعد ياكل الطعام قلعت له تاني في الحق شوية. ايام بحت هايلة البسبوسه لا غالب قطعتها ووريتها في اليوتيوب في التيك توك، تجي شابه. درت لاتاي، المهم غادي نحط لاتاي ونولي معكم. المهم نشرب لاتاي ونولي معكم شي لاتاي من بعد. تجي شابه سيوها وردوا لي خبرنا يا مريم، جات شابه، انا ولادي يبغوها. من بعد فيه انا غير شربت لاتاي شادر، عجنت الخبز خليته يخمر. ماشي داك الخبز اللي درته معاكم، واحد اخر. هذا وحده سقسني على الفرينة قالت لي باش تخدمي، اكثريا نخدم بهادي اسمها اغروديف ولا السفينة، سفينة تاني مليحة، بصح الاكثرية بهادي اغروديف. هادي نشريها من سون باك اللي حدايا. وحده قالت لي est-ce que تجي الكاطو، تجي الكاطو، تجي لكل شيء. خدمت بها الكاطو يجي شباب كيف كيف، فهمتوا؟ كي الكاطو كي الخبز. ها مخدومة هنا في معسكر هادي اغروديف شابه. المهم درت الخبز الحشا، الحشا بالك نقول لكم شحال غادي ندير بطاطا اومليت، بطاطا اومليت مع من دوك نخمم. المهم اللي نديرها غادي نشاركها معكم هي من بعد. هنايا غادي ندير لهم السلق ب la sauce، غادي نعطيكم الطريقة. حبه بصل مع 4 فصوص توم، ما طحنتهمش غاية، 4 فصوص توم، حبه بصل، حبه بصل ماشي كبيرة moyen، مع 4 فصوص توم. نقليهم هنايا دروك دقيقة. طحنت حبه طوماطيس نزيدها، انا الثوم تاعي مفوراته ودايرته في ال congélateur. نتوما لا عندكم ماشي الثوم ما ديروش عليه السلق، نتوما لا عندكم السلق جديد فوروه ولا بتقدي ما تفوريش، بصح انا نبغي نفوره ونكونجليه. نزيد السلق تاعي كتكون مفوراته. نزيد مغرف صغيرة تاع طوماطيس concentrée، مغرف صغيرة. هنايا نزيد هذه الطوماطيس هذه اللي تجي هكا يابسة تعطي بنا الشاب بعض الشيرات. فلفله حمراء حلوة ندير مغرف، وندير شوية فلفل اسود اللي هو الحرور، كمون، ندير شوية قزبر غبرة مطحونه، قزبر مطحون غير شوية، وما ننسوش الملح كيما هكا. هذه هي الطريقة تاعي تاع كيسموه السلق. انا من بعد كي يطيب des fois نخليه هكا، des fois نزيد عليه البيض كيما بغيتو، بغيتو تزيدوا عليه البيض ولا خلوه هكا. دوك نقلي، من بعد نزيد غير قد نص كاس تاع ماء ونخليه يطيب، نخليه ينقلع شوية. نقلته ليها، نزيدو قلت لكم غير قد ما شلت هذا هكا، وندير على نار متوسطه. كي يتشرب كاع نفقس عليه حبات بطاطا. هذه هي الطريقة تاعي تاع السلق كيما هكا. هي عليها خص نفوش عليه هكا. هي كي يطيب نولي معاكم. انا غادي درك نزيد معاه غير بطاطا مقلية les frites، ولا بالك ندير بطاطا اومليت، دوك نشوف. المهم يا بطاطا مقلية يا بطاطا اومليت اللي نديرها نشاركها معاكم. الخبز تاعي راه يطلع. مريومه يتغسل في الماعين، مريومه يتغسل في الماعين تاع القهوة تاع اللي شربنا دروك، شربنا لاتاي وتاع اللي نصبت بيهم. ايا من بعد نولي معاكم الشيرات. هنايا صايب بديت نحمي الزيت باش نقلي les frites. دوك نشعل على هذا تاعنا، هذا كسموه السلق، نفقس عليه البيض. والخبز ها هو راه يطيب، صايب دوك نخرجه. أذن المغرب، نخرج الكسرة من الكوشة ونروح نصلي. هنا صاي البطاطا تنقلع، الخبز طاب. اي من بعد نولي معاكم، نروح نصلي المغرب ونولي معاكم من بعد. راهي 8:10. انا ها ولا الساق، شوفوا كي يجي شباب. فقست عليه البيض من بعد، البيض درت فيه شوية فلفل اللي هو الحروش، شوية ملح، اي وقليتها هكا، فهمتوا؟ درت les frites. المهم الخبز تاعنا ها ولا دوك وحده تقول لي على كلشي تاعنا. هذا تاع الفطور اللي بقى سلاطه، والحمد لله يا ربي. سمحوا لي شيرات لا شهيتكم، ان شاء الله شهيتكم في الجنة. هيا من بعد نوريها لكم كي تجي من الداخل، كي تجي شابه. سمحوا لي شيرات لا شهيتكم، ان شاء الله شهيتكم في الجنة. صحح شاكم. هنا نقول لكم مع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.